دونك ابخي غنجيو لا سامبليفيكاسيون اللي عندي اللي هي est égal à نكمل على هادشي اللي وصلت ليه cosinus carré de pi sur 8 plus sinus carré de pi sur 8 plus دونك بيان سور هنايا غادي نلاحظوا بان هادي مناقص سينوس بي على 8 او كاري. دونك قلنا لا بروبريتي اللي قلت لكم في التمرين اللي فاتت كو موان x لو تو او كاري سي ايغال x au carré. دونك غنخدم بهاد لا بروبريتي. دونك ناقص بالنسبه لي هنايا غرانت x هو هذا سينوس بي على 8. دونك ناقص سينوس بي على 8 لو تو او كاري دونك هو سي بلس سينوس هاد الاو كاري. نحاول نهبط لتحت وصافي راه ميم شوز كما قلنا قبيله. دونك بلس كذلك هاد موان كوسينوس بي سور 8 تولي بلس كوسينوس بي سور 8 دونك كوسينوس كاري دو بي سور 8. دونك هنايا غادي نجمع دونك صافي بقى لي هنايا غير الجمع. دونك غتولي لي جوج سينوس كاري ديال بي على 8 بلس جوج كوسينوس كاري ديال بي على 8. دونك هنا جو فاكتوريزي avec 2 فاكتوريزي هنا باغ 2 دونك غتولي لي سينوس كاري دو بي سور 8 بلس كوسينوس كاري ديال بي على بي سور 8. دونك هنايا غادي نستحضروا عاوتاني داك لا بروبريتي اللي خدمنا بها اللي كنا جبنا بيثاغور اللي هي سينوس كاري دو اكس بلس كوسينوس كاري دو اكس ايت ايغال واحد. دونك هذه هي لا بروبريتي اللي كنا خدمنا بها. دونك كوسينوس كاري ديال واحد اكس دونك كتضرب هنايا اكس وهنايا اكس دونك خاصو يكون ميم اكس. دونك بالنسبه لي هنا راه بي على 8 وهنا بي على 8 دونك هادشي كامل غادي يخرج ليا في الاخر نبينوه هنا بالاحمر. دونك هادي شنا هي راه هي واحد دابخي لا بروبريتي هادي راه هي واحد. دونك في الاخر غتبقى ليا تساوي جوج في واحد اللي هي شحال اللي هي جوج. دونك غتولي عندي دي اللي خدمنا بها هي دي. دونك سي دي est égal à 2. دونك انا حسبت لو نومبر دي. دونك ابخي غادي ندوزو لو نومبر الاخراني اللي هو او. دونك هنا بالنسبه ل او هذه راه ساهله شي شويه ماشي بحال الاخرين. هذه راه فيها طونجون ولكن حتى هي ساهله. دونك لو بليز امبورطون هنا ماشي طونجونط ولا الكوسينوس هو انك تعرف كيفاش تفكك هادشي اللي لداخل باش يتختزل ليك. هذا هو لو بليز امبورطون. لو بليز امبورطون حاجه اخرى عاوتاني اللي هي لو بليز امبورطون هو هذاك لو كاري خاصك ترد ليه البال لانه الموان كتمشي. دونك بالنسبه لي هنايا شنو غادي ندير غادي نحاول نشوف هذا ما عنديش كيفاش ندير نفككو. دونك هذا خاصني نزيد 3 بي ونقص 3 بي باش نطيح في بي وهذا قريب هاد الجوج. دونك انا شنو غادي نحاول ندير نبدا بجوج الكبار هما الاولين. دونك نخلي طونجونط بي سور 5 بلس طونجونط ديما حاولوا تبداو بالكبار حاولوا تفككوهم تحاول تفكك الكبير بدلالة الصغير فاهمين. دونك هاد 3 بي على 5 ولا هاد 4 دونك هاد 3 بي على 5 ولا هاد 4 بي على 5 خاصني نفككهم بدلالة واحد في هادو فاهمين باش في الاخر يتختزلوا. دونك بلس طونجونط دونك انا هاد 3 بي سور 5 اقرب حاجه ليا شنو هو بي. دونك نشد 3 بي نزيد عليه 2 بي. علاش كنزيد 2 بي باش نطيح في 5 بي على 5 هي بي. دونك موان 2 بي لو تو سور 5. دونك هنايا راه بسطنا حتى هي باش نفهموا منين جاتنا ليكسبرسيون فينال. دونك هنايا 4 بي شحال بقى لي على 5 بي على 5 بقات لي واحد. دونك بي نزيد واحد اللي هي بي ونقص بي سور لو تو سور 5. وقلنا هاد الجوج الاولين غنحتفظوا بهم نخليهم بلس طونجونط ديال 2 بي سور 5 بلس طونجونط. دونك هنا غنحاول نفرقهم. دونك 3 بي زائد 2 بي 5 بي ونفرق حتى بسط نيشان. دونك هنايا ناقص 2 بي على 5 فاهمين. دونك بلس طونجونط كذلك هنايا 4 بي بلس بي اللي هي 5 بي على 5 ناقص بي على 5. دونك قسمت هنايا البسط. دونك انا كما لاحظت بانني استطعت ان هذا نجبد منه واحد كيشبه لهذا وهاد بي على 5 اللي هي كتشبه لهذا. دونك في الاخر نختزلهم. دونك تيغال طونجونط نخلي هادوك الاولانيين كما هما بلس طونجونط
ديال 2pi plus 5 sur 5 plus tangente. Donc 5pi sur 5 c'est pi moins 2pi sur 5 plus tangente ديال pi moins pi sur 5. Donc est égal à tangente قلنا الجوج الاولين غنخليوهم plus tangente ديال 2pi sur 5. دونك غادي نجيو لهنايا tangente ديال pi moins x هو ناقص tangente x. دونك لو tangente ديال الا مشيتو للجدول tangente ديال pi ناقص x هو tangente ديال x. بالنسبه لي x هو 2pi على 5. دونك موان tangente ديال 2pi sur 5 بلس بلاتي بعدا نشوفو هذا شنو غيخرج لنا. دونك حتى هو نفس الشيء طونجونت ديال بي ناقص اكس. دونك ها هو باش نشرحو اكثر هنايا. دونك طونجونت ديال بي موان اكس قلنا بانه هو ناقص طونجونت دو اكس. بالنسبه لي عندي هنايا طونجونت ديال بي ناقص بي على 5. دونك يساوي ناقص طونجونت ديال بي على 5. علاش؟ حيت بالنسبه لي اكس هنايا هو بي على 5. دونك غادي نكمل عادي. دونك سي موان طونجونت ديال بي سور 5. دونك ابخي هنا راه باينه سي سامبل. ندينا اون سامبليفيكاسيون. طونجونت ديال بي على 5 مع موان غتمشي. دونك طونجونت ديال 2 بي سور 5 مع هذا غتمشي. فينالمون جو تروف كو او nombre nul. Donc E est égal à 0.